بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حميم عين سين قاف، وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كاملا هاديا ياسرا ياملا صادقا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حميم عين سين قاف، وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كاملا هاديا ياسرا ياملا صادقا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو. هو الأول والآخر والظاهر والباطن،
وهو بكل شيء عليم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبحق كافها يا عين صاد وبحق حميم عين سين قاف وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كاملا هاديا ياسرا ياملا صادقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبحق كافها يا عين صاد وبحق حميم عين سين قاف وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كاملا هاديا ياسرا ياملا صادقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبحق كافها يا عين صاد وبحق حميم عين سين قاف وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له
كفوا أحد كاملا هاديا ياسرا ياملا صادقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حاميم عين سين قاف، وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كاملا هاديا ياسرا ياملا صادقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حاميم عين سين قاف، وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كاملا هاديا ياسرا ياملا صادقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو،
يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حميم عين سين قاف، وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، كاملا هاديا ياسرا يامرا صادقا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حميم عين سين قاف، وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، كاملا هاديا ياسرا يامرا صادقا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
وبحق كافها يا عين صاد وبحق حميم عين سين قاف وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كاملا هاديا ياسرا يامرا صادقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يحيي العظام الموتى إلا هو، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وبحق كافها يا عين صاد وبحق حميم عين سين قاف وبحق الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كاملا هاديا ياسرا يامرا صادقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.